السلام عليكم اخواتي الاعزاء، اتمنى تكونوا بخير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. خلاص المدارس على الابواب، ووصفه النهارده من الوصفات الجميله جدا اللي هتحطيها في اللانش بوكس بتاع المدرسه. وصفه كيك هش وسريع واقتصادي، وازاي هنشوف في الفيديو بتاعنا خطوات بسيطه لنجاح الكيك هتخلي الكيك معاكي عمره ما يفشل باذن الله، وهيطلع هش وخفيف والنتيجه مضمونه. اتمنى في البدايه ما تنسوش تدعمونا باللايك والاشتراك في القناه، وما تنسوش كمان تفعلوا الجرس على الكل عشان يوصل لكم كل الوصفات. ولو بتشرفوني لأول مرة، دي مجموعة من الوصفات اللي شاركناها مع بعض على القناة. هتعملي خبز زي الخبز اللي شفناه من شوية بدون دقيق خالص للدايت والكيتو دايت. كمان وصفة كيك جميلة جدا ممكن تقدميها لأولادك للمدرسة، تقطعيها قطع أصغر من كده وتديها لهم للمدرسة. كمان دي وصفة جميلة جدا لللانش بوكس، جميلة واقتصادية للأولاد هيحبوها بإذن الله. وهنشوف دلوقتي كمان مجموعة تانية من الوصفات ممكن تقدميها للمدرسة أو كمان وصفات عشاء. القناة عليها مجموعة مختلفة من الوصفات، أتمنى طبعا لو بتشوفونا تعملوا جولة سريعة على المحتوى بإذن الله هيعجبكم. كمان حلاوة المولد عملناها بدون سكر وبدون عسل. يلا بينا على طول نسمي الله ونصلي على الحبيب المصطفى ونشوف وصفتنا. الخطوات اللي هنعملها في الكيك بتاعنا خطوات بسيطة زي ما هنشوف. أول حاجة وأول خطوة مهمة في الكيك بتاعنا، لازم الحاجة اللي تعملي فيها لازم تكون ناشفة ونظيفة تماما، ما فيهاش ولا نقطة مية. تاني حاجة هنستخدم هنا مقدار 4 بيضات، وهنا مش هنفصل البياض عن الصفار، هنحط البيض كامل زي ما حضراتكم شايفين. حطيت هنا مقدار 4 بيضات، هنحط على البيض بتاعنا رشة ملح وشوية من الفانيليا. مقاديرنا كلها هنعايرها بالكوباية بتاعتنا اللي حضراتكم شفتوها دي. حطيت هنا مقدار كوباية من السكر على الخليط بتاعنا، وحطيت كمان زي ما حضراتكم شايفين شوية من الفانيليا، وهحط رشة ملح. يبقى أول حاجة لازم الحاجة اللي تعملي فيها تكون ناشفة ونضيفة تماما. تاني حاجة هنا حطيت 4 بيضات ما فصلناش البيض عن الصفار، هنحط شوية من الفانيليا شوية من الملح. الخطوة اللي بعد كده بالمضرب العادي عندنا زي ما حضراتكم شايفين، او ممكن كمان هنا من غير مضرب خالص، وهنا تقلبي الخطأ بتقلبي الوصفة. ولكن هنا لو طبعا مش هتعملي بمضرب كهربائي، طولي بالك شوية على الوصفة عشان تديكي النتيجة المطلوبة. لمدة حوالي مثلا 4 دقايق أو 5 دقايق هنخلط هنا البيض مع السكر بالشكل بتاعنا ده، لحد هنا لون الخليط ما نبص نلاقيه ابتدى يفتح معانا. الخطوة ديت مهمة لنجاح الكيك، بتخلي الكيك معاكي هش وخفيف وبتوصلي لنتيجة كويسة. لمدة 4 أو 5 دقايق ببتدي هنا أخلط الخليط بالمضرب العادي بتاعنا بنفس الشكل كده. وطبعا هنا أنا بفصل الكاميرا كل شوية وبخفق شوية، وبعد كده بنشوف ايه النتيجة مع بعض. ففصلت هنا، قعدت أضرب الخليط بتاعنا بنفس الخطوات لحد هنا ما افتح لونه بالشكل بتاعنا ده. اضافتنا اللي بعد كده وهي الزيت. دلوقتي بقى هضيف مقدار كوبايه من الزيت، والزيت هضيفه بالتدريج زي ما حضراتكم شايفين مع طبعا الخفق المستمر. هضيف شويه بشويه من الزيت بنفس الخطوات كده، وكل ما هخفق هبص الاقي قوام الخليط تقل معايا زي ما هنشوف. ببتدي اخفق هنا. عمليه الخفق ديت ممكن تاخد معاكي مثلا ربع ساعه لحد ما توصلي للنتيجه اللي حضراتكم هنشوفوها دلوقتي مع بعض. بضيف زي ما حضراتكم شايفين، بضيف هنا الزيت شويه بشويه، ما بضيفش الزيت دفعه واحده، بضيفه بشويه بشويه مع طبعا الخفق على طول بنفس الخطوات. وبنبص نلاقي القوام اولا افتحي معانا، وكمان تقل معانا زي ما هنشوف. خلصت هنا كوبايه الزيت، ببتدي بقى بعد ما خلصت كوبايه الزيت بخفق لمده دقيقتين كمان، وهنشوف دلوقتي النتيجه. ودي اهم خطوه في نجاح الكيك. بعد كده الخطوات التانية كلها بسيطه وسهله. زي ما حضراتكم شايفين قوام الخليط افتح معانا، بالاضافه كمان ان القوام تقل معانا بالشكل ده، وهي دي النتيجه اللي انا محتاجاها. هستخدم هنا مقدار ادي كوبايه اللبن مش مليانه، نقصت منها كمان شويه، يعني هنا كوبايه اللبن ما تكونش مليانه جامد، ناقصه معاكي معلقتين او 3 معالق. ضفت هنا مقدار كوبايه من اللبن، قلبتها على الخليط بالشكل بتاعنا ده، وما بقلبش وقت طويل. كمان هنا هنشوف اضافتنا الجافه بقى، او الاضافات الجافه اللي هنستعملها في الوصفه بتاعتنا. اول حاجه معلقه كبيره من البيكنج باودر، حطيت هنا المعلقه ما كانتش مليانه، زودت هنا شويه عليهم كمان. بعد كده هستخدم النشا، والنشا بتخلي الكيك معاكي خفيف وبتديكي نتيجه كويسه. ما عندكيش نشا ممكن تضيفي كاستر. ضفت هنا مقدار معلقتين من النشا على الخليط بتاعنا. الكيك بتاعنا هستعمل هنا مقدار كوبايتين. اول كوبايه هضيفها الاول، وبعد كده هندخلها الاول زي ما حضراتكم شايفين. هندخلها الاول بالمصفى عشان طبعا ادخل الهواء فيها، وبعد كده هقلبها. وبعد ما هقلبها هقلب الخليط ده كله مع طبعا اضافه الكوبايه الاولانيه. ومش هضيف الكوبايه التانية الا طبعا لما الكوبايه الاولانيه تختفي معانا زي ما هنشوف. بقلب هنا الكوبايه الاولانيه مع النشا والبيكنج باودر. بعد ما خلطت هنا اول كوبايه معانا واختفت معانا بالشكل بتاعنا ده، جبت تاني كوبايه وحطيتها في المصفى، وهنخلها هي كمان وهنزلها على الخليط بتاعنا.
ادي هنا تاني كوبايه هنزلها على الخليط. بعد كده بقى بالمضرب بتاعنا هنبتدي نخلط هنا القوام كله بالشكل اللي هنشوفه لحد هنا الدقيق ما يختفي معانا والخليط ينعم معانا. يعني هنا هتخفقي في الخطوه ديت دقيقه دقيقتين بالكتير لحد هنا الخليط هنا ما يتجانس كله مع بعضه، والوصفه بتاعتنا ما يبقاش فيها اي تكتلات من الدقيق زي ما حضراتكم هنشوفوا مع بعض دلوقتي. ببتدي هنا اعمل شويه كده بالمضرب العادي معانا بنفس الخطوات، وبعد كده الوصفه بتاعتنا هتبقى جاهزه. في حاجه اختياريه ممكن تضيفيها وممكن ما تضيفيهاش. ممكن هنا انا جبت هنا بشر برتقان او بشر سفندي عملته بالمبشره وحطيت منه شويه. الخطوه ديت لو انت عايزه تكتفي بنكهه الفانيليا ممكن هنا تكتفي بالفانيليا وخلاص، وما تحطيش بشر برتقان او بشر سفندي. الحقيقه بيدي الوصفه اولا طعم حلو، بالاضافه كمان للون حلو للوصفه وهي طالعه من الفرن. خلاص كده وصفتنا نعمت معانا، قوامها كويس، والخليط الكيك بتاعنا هنشوف دلوقتي القوام اللي انا محتاجاه، وهو ده هيبقى القوام المظبوط لعمل احلى كيك ممكن تعمليها، كيك بسيط وسريع واقتصادي. بعد كده هنجيب هنا القالب بتاعنا جبت حطيت فيه شويه من الزيت. هبتدي بالفرشه بتاعتنا نوزع الزيت في القالب بتاعنا من كل ناحيه بنفس الشكل كده. بعد كده جبت هنا بالمصفى بتاعتنا حوالي يعني اقل من معلقه من الدقيق، وهبتدي احطها بالمصفى بتاعتنا في القالب من تحت بالشكل بتاعنا ده، عشان هنا الكيك بتاعنا لما تيجي تطلعيه ده بيعمل هنا الدقيق كطبقه عازله ما بين الكيك وما بين القالب، وبتطلع لك مظبوطه بتطلع حلوه. بعد كده هنصب بقى الخليط بتاعنا زي ما احنا شايفين، ادي القوام بتاعنا بالشكل بتاعنا ده. هنصب هنا الخليط بتاعنا في القالب، وطبعا هنا احنا في المرحله ديت مولعين الفرن قبل ما نحط فيه الكيك بحوالي 10 دقايق على الاقل عشان الفرن معاكي يبقى ساخن. والكيك بتاعنا ده بياخد في الفرن من 40 دقيقه ل 45 دقيقه، وطبعا هنا بعد 40 دقيقه ابتدي كده بصي عليه وشوفي النتيجه. في النهاية كده مسحت الحروف بتاعة القالب بمنديل في الآخر كده بنفس الخطوات، وحطيت الكيك بتاعنا في الفرن، وزي ما بقول لحضراتكم بياخد حوالي 40 دقيقة. بعد 40 دقيقة ابتدي كده شوفيها استوت ولا لأ. جيبي سكينة رفيعة حطيها فيها، شوفي بقى لو هيطلع فيها عجين ولا لأ. لو لقيتي طالع فيها عجين سيبيها كمان شوية في الفرن، بإذن الله مش هتهبط معاكي وهتطلع مظبوطة. بعد كده وهي سخنه بقى زي ما حضراتكم شايفين جبت هنا معلقه واحده من العسل، ممكن تستبدليها بالشربات، ممكن تستبدليها بالمربى، اي حاجه كده بتديها شكل حلو في النهايه. جبت هنا معلقه من عسل النحل ووزعتها على الوش، وبعد كده جبت مبشور جوز الهند ووزعتها عليها بالشكل بتاعنا ده. ما عندكيش جوز الهند ممكن تكتفي بمعلقه العسل. كمان هنا ممكن تستبدليها بالسوداني، اي مكسرات تانية موجوده عندك تحطيها على الوش بتزود من طعم الوصفه، وكمان هنا بتبقى النتيجه كويسه. لو نلاحظ كمان واحنا بنقطع وصفتنا الوصفه وانت بتحطي فيها السكينه طالعه هشه وجميله وخفيفه جدا. وكمان هنا هنشوف هنا شكل الكيك بتاعنا بعد ما هنقطعه ونطلعه من القالب بتاعنا. ادي هنا اللي هي الكميه الموجوده معايا عملت لنا كميه كويسه جدا من الكيك زي ما حضراتكم شايفين. الكيك بتاعك هيطلع طعمه حلو نتيجته حلوه باذن الله. لو نلاحظ طبعا ان الكيك بتاعنا لسه ساخن وانا بقطعه دلوقتي معاكم وهو ساخن، انا مش قلقانه ان هي تهبط معايا لان طبعا متاكده ان الكيك بتاعنا ناجح باذن الله. زي ما حضراتكم شايفين ادي الكيك بتاعنا لونه حلو فاتح، طبعا معلقه النشا اللي احنا حطيناها بتديله نتيجه حلوه، وكمان هنا قوامه حلو بالشكل بتاعنا ده واخد شكل جميل زي ما حضراتكم شايفين. معلقه الدقيق اللي حطيناها تحت لو نلاحظ طبعا هي اللي في الصينيه في القالب من تحت، وكمان هنا طلعت حته الكيك طالعه كويسه جدا بالشكل بتاعنا. هنقطع كمان الكيك من الداخل ونشوف شكله زي ما حضراتكم شايفين جميل جدا. جربوا الطريقه ديت في عمل الكيك اليومي باذن الله هيعجبكم. اتمنى الوصفه تكون عجبتكم، وما تنسوش تدعمونا باللايك والشير والاشتراك في القناه، وانتظرونا في وصفات جديده، والسلام عليكم.